إذا ندوزو نصحو لي زيكزارسيس دابليكاسيون اللي عطيتكم في هذا لو كور دو لا كارactéristique d'un dipôle actif. إذا بالنسبة للإكزارسيس 1 représenter le montage électrique permettant de tracer la caractéristique d'une pile. إذا بالنسبة لهذا لو مونتاج اكسبيريمونتال راه هو اللي عطيتو لكم في لو كور، إذا هو اللي غادي تعاودو ترسموه. إذا كنحتاجو هاد لا بيل اللي غادي ندرس لا كارactéristique ديالها. إذا واحد لومبيرمتر اللي غيحسب لي لانتونسيتي دو كورون في هاد لو سيركوي. هاد لو فولتمتر اللي غيحسب لي لا طونسيون اونتر لي بورن دو لا بيل. و ان ريوستا. علاش هاد لو ريوستا؟ باش نبدل لا ريزيستونس. اذا هنايا كل ما بدلت هاد لو كورسور راه غادي تبدل لانتونسيتي دو كورون، لان قلنا كل ما كانت لا ريزيستونس كبيره كل ما كان لانتونسيتي دو كورون لي دي صغير. كل ما بدلنا هاد لو كورسور فيغ هاد البوين ا، يعني من سيل ا راه هاد لا ريزيستونس غادي تكون صغيره، وبالتالي لانتونسيتي دو كورون اللي غادي تدوز غادي تكون واحد لانتونسيتي اللي هي كبيره. اذا فاش كتبدل هاد لانتونسيتي دو كورون غادي تبدل لا طونسيون اونتر لي بورن دو لا بيل. وكنشوفوا بان كل ما غادي ندرسوا هاد لا كاركتيرستيك وغنستنتجوا بان كل ما كان لانتونسيتي دو كورون كبير كل ما كانت هاد لا طونسيون اونتر لي بورن دو لا بيل كتكون صغيره. اذا بالنسبه لهنا كنحتاجوا واحد لانتريبتور. في الاول كيكون لانتريبتور اوفر، يعني فاش كيكون لانتريبتور اوفر سيتادير اي ايت ايغال 0. كنشوفوا في هذه الحاله فاش كتكون اي ايت ايغال 0 شحال لا طونسيون اونتر لي بورن دو لا بيل. اذا بالنسبه للسؤال الثاني، اذا لو طابلو دو ميزور اكسبيريمونتال اي لو سويفون، يعني درنا هاد التجربه بدينا كنغيروا في لانتونسيتي دو كورون وكناخذوا لا فالور دو لا طونسيون، عطاونا هاد لي فالور هاد دو ميزور. Question A, tracer la caractéristique UPN en fonction de I. يعني هنايا هاد لا طونسيون هو اللي غادي نمثلوه في لاكس دي زوردوني، وبالنسبه للانتونسيتي دو كورون هي اللي غادي نمثلوها في لاكس دي زابسيس. اذا هنايا قبل ما نبدا نمثل هاد لي بوين خاصني ضروري نختار واحد لاشيل واحد السلم. اذا هنايا باغ اكزومبل عندي هنايا 9 فولت 8 فولت 7 6، يعني نقد ناخذ هنا 1 سنتيمتر بوغ 1 فولت. هنايا عاوتاني 0 50 100 150، يعني كنمشيو هنايا ب 50، وبالتالي ممكن ناخذ كل 1 سنتيمتر راه هو 50 ميلي. اذا هنايا ردوا البال راه هنا عندي الميلي امبير، يعني هاد اي راه لونيتي بالميلي امبير. اذا كل واحد ياخذ لاشيل اللي كيبان له مناسب، يعني غير نحترموا لاشيل. اذا بالنسبه لهاد لا كاركتيرستيك انا غادي نختار هاد لاشيل 1 سنتيمتر بالنسبه ل 50 ميلي امبير و 1 سنتيمتر بور 2 فولت، يعني كل 1 سنتيمتر هنا غادي ناخذها 2 فولت. تقدروا تاخذوها 1 فولت، غير خصكم هاد لاكس دي زوردوني يكون طويل شويه. اذا هنايا خديته قصير بالتالي خديت 1 سنتيمتر بوغ 2 فولت. اذا هنايا 2 فولت، هنا 4 فولت 6 فولت 8، ومن هنايا عاوتاني كنمشي ب 50 ميلي امبير. اذا كنمثل دابا هاد لي بوين. بالنسبه ل 9 فولت شحال كتكون لانتونسيتي دو كورون؟ كتكون 0. اذا كنشوف فينا هي 9 هي هنايا. بالنسبه لانتونسيتي دو كورون كتكون 0. فاش كيكون لا طونسيون 8 فولت راه لانتونسيتي دو كورون 50 ميلي امبير. اذا 8 فولت هي هادي بالنسبه ل 50، وبالتالي هاد النقطه الثانيه غادي تكون هنايا. اذا بالنسبه للنقطه الثالثه 7 فولت، اذا 7 فولت سي هنايا عندي 6 هنا 7، وبالنسبه لانتونسيتي دو كورون اللي كتقابلها سي 100. وكنكمل النقاط الاخرين. اذا فاش كنكمل هاد النقاط كاملين كنرسم داك الساعه لا كاركتيرستيك، يعني لا دغوات اللي كتجمع ما بين هاد لي بوين كاملين. اذا الا جمعت ما بين هاد لي بوين كاملين كنلقى une portion de droite qui ne passe pas par l'origine، يعني c'est une fonction affine اللي ممكن نحدد دابا l'équation ديالها. اذا هنايا B donner l'équation de cette caractéristique en déduire la valeur de la force électromotrice. اذا بالنسبه l'équation اذا في هذه الحاله UPN، اذا حنا كنخدموا هنايا ب UPN في لاكس دي زوردوني. اذا UPN راه كتساوي E موان RI. اذا هنا راه حددنا، ولا نقد نكتب UPN كتساوي A
اي فوا بلس بي ونحدد ا اللي هي موان ار ونحدد او. اذا انا كتبتها نيشان هنايا. اذا بالنسبه لهاد او كيفاش كندير نحسب او؟ اذا او هي لا طونسيون ا فيد، يعني لا طونسيون فاش كتكون اي ايتيغال زيرو. يعني فاش كتكون اي ايتيغال زيرو لا طونسيون هي 9 فولت، يعني راه هي لوردوني à l'origine c'est l'ordonnée à l'origine c'est 9 فولت. اذا بالنسبه لا ريزيستانس كيفاش كندير نحدد لا ريزيستانس؟ اذا قلنا بالنسبه لا ريزيستانس راه كناخذوا لا فالور ابسولي دو كوفيسيون ديريكتور. يعني لو كوفيسيون ديريكتور الا بغيت نحسبو غناخذ جوج نقط، يعني دلتا يو سور دلتا اي. اذا كناخذ في هذه الحاله جوج نقط بحال اللي راكم كتحددوا لا بونت ولا لو كوفيسيون ديريكتور في المات ديال واحد لا دغوات. اذا كناخذ دو بوين باغ اكزومبل، ناخذ هذا البوين هادي. اذا في هذا البوين شحال لا طونسيون سي 8، شحال لانتونسيتي دو كورون سي 50. ناخذ بوين اخرى موان باغ اكزومبل، ناخذ هذا البوين اللي موراها اي بوين بغيت، المهم انني ناخذ دو بوين. اذا ناخذ هذا البوين هادي غادي نشوف هاد لا طونسيون سي 7 وبالنسبه لانتونسيتي دو كورون كنلقاها سي 100. اذا كنحسب، اذا بالنسبه لهنايا هاد لا ريزيستانس قلنا كنحسبوها بالفولت ديفيزي بار لامبير، ولكن انا هنايا عندي الميلي امبير. اذا هادشي اللي هنا عندي بالميلي امبير، اذا ضروري خصني نحولهم للامبير. اذا باش نحول 50 ميلي امبير لامبير راه غادي نقسم على 1000 ولا نضرب في 10 على بويسونس موان 3. نفس الشيء بالنسبه لهاد 100. اذا هنايا راه 100، اذا غادي نضرب غادي نعمل بهاد 10 على بويسونس موان 3، يعني باش يكون عندي هاد لا فالور بالامبير باش تعطيني لا ريزيستانس انترن. اذا بالنسبه لا ريزيستانس انترن غادي نحسبوا، غادي نشوفوا شحال غادي تعطينا هنايا. اذا غادي نحسبها غنلقى بان ار تيغال 20 اوم، يعني بالنسبه لا ريزيستانس انترن ديال هاد لا بيل سي 20 اوم. بالنسبه لهاد لا طونسيون ا فيد ولا لا فورس الكتروموتريس سي 9 فولت. سي كالكولي لانتونسيتي دو كورون دو كور سيركوي. اذا قلنا باش نحددوا هاد لانتونسيتي دو كورون اي سي سي، يعني هي فاش كيكون عندي واحد كور سيركوي، يعني في هاد الحاله راه كتكون او بي ان تقريبا صفر. اذا كنجي لهنايا هاد او بي ان الا كانت تيغال زيرو، يعني شحال غادي تكون اي سي سي في هاد الحاله؟ يعني هنايا الا درنا زيرو شحال غادي تكون اي سي سي؟ سي او ديفيزي بار ار. اذا عندي لا فالور دو لا فورس الكتروموتريس سي 9 ديفيزي بار 20 وغادي تعطيني شحال هاد اي سي سي اللي غادي نلقاوها 0.45 امبير. ولا كنحددوا هاد اي سي سي انطلاقا من هاد لا كاركتيرستيك. اذا قلنا كنمددوا هاد لا كاركتيرستيك حتى كتلاقى لي مع لاكس دي زابسيس. اذا الا مددناها هاد لا كاركتيرستيك كنلقاو بان راه هذه هي البوين دانترسيكسيون بيناتهم، وبالتالي الا جينا لهاد البوين وشفنا شحال لانتونسيتي دو كورون، اذا هنايا 300 هي هنايا 350 450. اذا اي سي سي الا حددناها من انطلاقا من لا كاركتيرستيك غتعطيني 450 ملي امبير اللي هي نفسها 0.45 امبير. Exercice 2, on montre en série 3 piles identiques de force électromotrice E1 égale E2 est égal E3. يعني هاد لي بيل بثلاثه عندهم نفس لا فورس الكتروموتريس اللي هي 1.5 فولت. يعني فاش ما كنكونوش مركبين هاد لي بيل في واحد السيركوي راه الا حسبنا على دان فولت ماتر لا فورس اونتر لي بورن ديال هاد لي بيل راه غنلقاو 1.5 فولت. Et de résistance interne R1 est égal R2 est égal R3 0.5 ohm. Calculer la force électromotrice et la résistance interne du dipôle actif équivalent. إذا حنا عندنا بأن هاد les trois piles sont montées en série. Alors le dipôle équivalent est un dipôle actif linéaire, يعني حتى هو غادي تكون عنده واحد la caractéristique linéaire. La force électromotrice ديال هاد le dipôle équivalent c'est la somme des forces électromotrices. Et dans la somme des forces électromotrices, c'est 3 fois 1.5 volts.
اللي هي 1,5 plus 1,5 plus 1,5 اللي هي 4,5 فولت. وهاد لا ريزيستانس ديال لو ديبول ايكيفالون شحال غتكون لا ريزيستانس انترن ديال هاد لو ديبول؟ سي 3 فوا 0,5 يعني لا سوم 1,5 وما ننساش الاوم. يعني هاد لو ديبول ايكيفالون راه عنده لا فورس électromotrice de 4,5 volts et de résistance interne de 1,5 ohm.